السلام عليكم ورحمة الله، متابعي قناة سراب تي في، أهلا ومرحبا بكم في لقاء جديد وفي شقة جديدة بمواصفات جديدة. شقة اليوم الإخوان ديالي اللي كنتمنى تعجبكم، اللي كيف ما كتشوفوا في المدخل ديالها شقة، يعني من الداخل ديالها شقة زوينة بزاف. جات يعني عندها جوج ديال الواجهات على الشارع الإخوان ديالي. شقة حديثة البناء، جات في مدينة الدار البيضاء بالضبط سيدي عثمان، قرب مرجان سيدي عثمان، تجزئات الوفا. هاد الشقة الإخوان ديالي هي كتكون من جوج ديال الغرف بطبيعة الحال، وفيها جوج ديال الحمامات، مطبخ مجهز، بالكون وصالون وجوج ديال الغرف. بالنسبة للمساحة ديالها الإخوان ديالي غادي نديطايها لكم، هي كالتالي: هي فيها 51 متر مربع، زائد 11 متر ديال متر مربع ديال la cour، يعني 51 متر زائد 11 متر ديال la cour. شقة ما عندي ما نقول فيها، شقة زوينة كيف العادة وهمزة. الثمن ديالها الإخوان ديالي والقابل للتفاوض، في نفس الوقت اللي هو 44 مليون أونص، 44 مليون أونص، 44 مليون أونص الإخوان ديالي. الإخوان ديالي بالنسبة اللي عجباتو الشقة ما عليه إلا يتصل برقم الهاتف اللي هو 06 27 18 97 65، وعيد رقم الهاتف اللي هو 06 27 18 97 65. الإخوان ديالي كنتمنى تعجبكم الشقة، ما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم، بالتشجيعات ديالكم، بالتعليقات ديالكم، لأن هي السبيل الأوحد باش نطوروا القناة ونزيدوا القدام. فالقناة تعاني في صمت الإخوان ديالي وتعاني لوحدها. كنتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم. نلتقي في فيديو قادم بحول الله، وإلى اللقاء.